وانت علومك كلها غانمه وتستاهل المدح. تستاهل الطيب. ما على البيتين نقوله سعد وعبد الله وبهاج. سعد وعبد الله وبهاج شيوخ ما هو من داني. الاكلبي فالظلام سراج ما بين شهري وشهراني. سعد وعبد الله وبهاج شيوخ ما هو من داني. الاكلبي فالظلام سراج ما بين شهري وشهراني. يما عن الابيات اقولها يا شيخنا قبل تقول وقبل اقول صح الله لسانك وصح الله بدنك وقدام افكر في الخروج وفي الدخول والله ما جنب هالثلاث ابيات عنك واللي بقوله يا عسى عمرك يطول ويا ليتهم شافوا وش اللي شفت منك سبحان هاللي واضع فيك القبول اللي بعقلك بين خلق الله وزنك وفي المرجله ما تقبل انصاف الحلول لو يطلع اليورو على متن الفرنك حنا نعرف الامر لا جاكم حلول والمجد دارك والسعودية وطنك ومسيلمك كذاب ومحمد رسول لكن يا شيخ الزمن هذا زمنك لكن يا شيخ الزمن هذا زمنك ودايم تقول ان اللقب دايم تقول ان اللقب وقته يزول هو مستحيل يزول دام الفعل منك مر الوكادة تقول ولا ما تقول عز الله انك شيخ خلنا نمعن الله صح الله لسانك صح الله لسانك وما يجيني ما يجيني ما يجي ما لازم تاخذ الطيب الله يبيض وجهك عود ازرق الله يبيض وجهك يا شيخ يعلم الله ما مدحتك منك شيء يا شيخ تستاهل لكن علومك كلها غانمه تستاهل الله يبيض وجهك وجم حالك وجيت مقبوله وش ناقصك معك مساعد الشيخ ناقصني اخوياي الرجال هذولي وش عندهم يبون فطور شير والله بس وصوني قلت انا وصلنا بدخل على الشيخ ببيات انا بدخل على الشيخ ببيات وبواجهه يمكن الرجال ما قدروا يواجهونكم انت معي مواعيد وحجوزات والشيخ عنده ضغوطات ومراجعات دوائر حكوميه قلت انا اسدكم خوياكم يبون فطور انتم معي معك واحمد الحيم يبا المستشفى ما عليك اللي قالوا مستشفى يبشرون بالسعد الشيخ كلمني ذا الحين في موضوعهم خالد الدوسري بشر بالسعد رفيقنا ما قصر البارح يحوف لنا العشاء ويد احترقت بشر بالسعد يا حزيمي بيض الله وجهك الله يسلمك عافيك وصح الله لسانك صح بدنك واقل ما اقول يعلم الله في الشيخ انا لسان للشيخ احنا بغيناك خوي للشيخ والله انه شيء كبير لكن يا شيخ لكن ترى علوم الشيخ ما اقدر والله اردك يا شيخ يعلم الله ما اقدر اردك الشيخ عانى من ذاك اعلقه على صدري شفت ما مشمعك يقدم لي 10 سنوات يا شيخ شرف لي كبير انك تكون شوير ومخاوي لي الله يطول بعمرك انت شاعر النسخة شكرا على ثقتك انت شاعر يا اخوياي شاعر الشيخ هذا لقب جميل الله يطول بعمرك يعني والله ما خلا منك من خلا ولا نعدم وتشرف والله بخوتك يا شيخ وتم والله ماني برادك يا شيخ ورا ما تفك يدك الله يبيض وجهك يا شيخ مسعود تشرف يا شيخ صور صور صوره هذه الله يهينك يا شيخ صور يا باض الله يسعدك صور الريج قرب يا شيخ شغل الشاشة يا حبيبنا الله يسعدك قرب شيء شيخ مد يدكم سعدين مد يديكم امسكوا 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 تصور محمد مد يدكم يلا تفكرنا نشغل الشاشه الله يبيض وجهك الله يبيض وجهك يا الربع قولوا لا اله الا الله الشيخ كلفني على هلا المستشفى ويا شيخ